أكيد في مرة ركبت سيارة وكان السايق غشيم، فحط ريله فجأة على البنزين فلقيت نفسك رجعت للخلف. السؤال ليش؟ بسبب شيء اسمه التسارع. التسارع هو التغير في السرعة خلال فترة زمنية معينة. لأن التغير في السرعة صار عالي فجأة، فجسمك رجع ناحية الوراء بسبب التغير الكبير في السرعة وبسبب العطالة أو القصور الذاتي للجسم. لكن فلنفرض أن السيارة هذه أو الباص تحرك بسرعة ثابتة. السؤال: هل راح تحس بتسارع؟ الجواب لا. لكن لما يتوقف الباص فجأة، هذا يعني أن التغير في السرعة قل فجأة، وبالتالي التسارع راح يقل فجأة. نلاحظ أن التسارع يعتمد بشكل أساسي على التغير في السرعة، فعشان كذي نقول أن التسارع والتغير في السرعة خلال وحدة الزمن. فكأني قاعد أقول لك أن هذا يساوي هذا لما هذا بواحد، لأن وحدة الزمن هي 1 ثانية. على فكرة الكرة الأرضية تتحرك بتسارع ثابت، عشان كذي إحنا ما نشعر بحركتها. تخيل أن هذا الباص تحرك أول شيء بسرعة 30 كيلومتر على الساعة، بعدين زاد سرعته إلى 35، بعدين إلى 40، بعدين إلى 45. السؤال هني: ما هو مقدار التسارع؟ لاحظ أن الفرق بينهم 5، وبالتالي هذا هو التسارع. التسارع 5، وهني أيضا التسارع 5، والتسارع 5. في هذه الحالة التسارع ثابت أو منتظم، فنقول أن التسارع هو 5، والوحدة في هذه الحالة كيلومتر على مربع الساعة. لكن إذا كانت السرعة ثابتة، هذا يعني أن لا يوجد تسارع، يعني الA تساوي 0. شلون؟ فلنفرض أن الباص هذا يتحرك بسرعة ثابتة 40 كيلومتر على الساعة. خلينا نحط القانون: تسارع اللي هي العجلة تغير في السرعة خلال فترة زمنية معينة. الدلتا يعني التغير. أول ما أشوف دلتا راح أخذ القيمة النهائية وأطرح منها القيمة الابتدائية على الدلتا تي. القيمة النهائية لأنه يتحرك بسرعة ثابتة في 40، والابتدائية أيضا 40 على الدلتا تي. مو لازم أعرف قيمة الدلتا تي. 40 ناقص 40 صفر. صفر على أي شيء، حتى لو مليون، حتى لو 0.001 راح يعطينا صفر. فإذا ما في تسارع أو ما في عجل. فإذا لما يقول لي في المسائل أن التسارع ثابت، هذا لا يعني أن التسارع يساوي 0. أما لما يقول لي السرعة ثابتة، C من كلمة constant، هذا يعني أن التسارع يساوي 0. إنزين، لما يقول لي أن السرعة ثابتة، هذا لا يعني أن السرعة تساوي 0. ما الذي نعنيه ب20 كيلومتر على الساعة؟ هذا يعني إذا كانت المركبة سيارة، هذا يعني أن السيارة تقطع 20 كيلومتر في كل ساعة. خلينا نسوي جدول عشان تتضح المسألة. راح نسوي الجدول بين المسافة والزمن. المسافة بالكيلومتر والزمن بالساعات. لما يكون الزمن ب0، المسافة المقطوعة ب0، لكن بعد مرور ساعة فالمركبة راح تقطع 20 كيلومتر. بعد مرور ساعتين راح نزيد على 20 هذه 20 ثانية، فيصير 40. بعد مرور 3 ساعات نزيد على 40 هذه 20، يعني 60 كيلومتر. هذا معنات أن الجسم يتحرك بسرعة 20 كيلومتر على الساعة. فلنفرض أن هذه سيارة، والسيارة هذه تتحرك بحركة خطية، يعني المسار يكون مستقيم بخط مستقيم وما تلف لا يمين ولا يسار. وفلنفرض أن سرعتها تتناقص، هذا يعني أن السيارة هذه في حالة تباطؤ. لما يكون عندي جسم مثل كرة بولينج وتسقط إلى الأسفل من دون تأثير شيء عليها، من دون تطبيق قوة عليها، نقول عن هذه الحالة أن هي سقطت سقوط حر. وهذا اللي صار مع نيوتن. نيوتن لما كان قاعد تحت شجرة التفاح، لاحظ أن التفاحة
اسقطت عليه تحت تأثير الجاذبية الأرضية فقط، فهذا نسميه السقوط الحر. هذه التفاحة سقطت بتسارع، والتسارع اللي سقطت فيه هو تسارع الجاذبية الأرضية. تسارع الجاذبية الأرضية قيمة ثابتة، حفظ 9.8 متر على مربع ثانية. إذا نسيت هذا الرقم أو هذا العدد، تقدر تقربه إلى 10 متر على مربع ثاني، وهذه قيمة الجاذبية عند سطح البحر. أرسطو سوى تجربة، جاب صندوق ثقيل وجاب ريشة وأسقطهم من نفس الارتفاع. شاف أن الصندوق الثقيل يصل إلى الأرض بشكل أسرع من الريشة، فاستنتج قال أن الأجسام الثقيلة تصل إلى الأرض أسرع من الأجسام الخفيفة. شو رأيكم بكلامه؟ هل كلامه صحيح؟ طبعا كلامه خطأ. ليش؟ لأن الجسمين يصلون إلى الأرض بنفس اللحظة، لكن بوجود الهواء يختلف الأمر. بوجود الهواء يأثر على الأجسام الخفيفة أكبر من تأثيره على الأجسام الثقيلة. فإذا في حالة السقوط الحر راح نستبعد الهواء، فلأن كلا الجسمين يخضعون إلى نفس تأثير الجاذبية الأرضية راح يوصلون إلى الأرض بنفس اللحظة. تقدر تجرب هذا بنفسك. لما تجيب ورقة وقطعة معدنية وتسقطهم من نفس الارتفاع، راح تشوف أن القطعة المعدنية تسبق الورقة في الوصول إلى الأرض. لكن لما تأخذ الورقة هذه وتعفسها، تخليها في شكل كرة بهالشكل هذا مع القطعة المعدنية وتسقطهم من نفس الارتفاع، راح تشوف أنهم يوصلون إلى الأرض بنفس اللحظة، لأن أنت خليت كتلة الورقة تتركز في المنتصف. قطار تحرك من السكون إلى أن وصلت سرعته 300 كيلومتر على الساعة خلال زمن 300 ثانية. عشان نوجد التسارع نحتاج إلى أمرين، نحتاج إلى تغير في السرعة والزمن المستغرق. المقصود بالزمن المستغرق هو الزمن المطلوب عشان يغير الجسم سرعته. قانون التسارع اللي هو ال A دلتا V على الدلتا T هو التغير في السرعة خلال وحدة الزمن. دلتا يعني القيمة النهائية نطرح منها القيمة الابتدائية، كل هذا على الدلتا T. لكن الكتاب مو ذاكر ال V2 وال V1، استخدم رموز بدلا منهم. راح نلتزم رموز الكتاب. قال إن السرعة النهائية اللي هي ال V2 سماها V، أما السرعة الابتدائية اللي هي V1 قال عنها U على الدلتا T. طبعا إذا نسيت هذه الرموز تقدر تستخدم هذه الرموز، راح تاخذ الدرجة الكاملة إذا عوضت بالشكل الصحيح. نقدر نحطهم مثلث، هذا المثلث وشرطة الكسر هذه اللي هي هذه، فهني فوق V ناقص U، تحت راح نحط ال A والT أو الدلتا T، ونقدر نعكس بينهم لأن الضرب عملية إبدالية راح تعطيك نفس النتيجة، فالترتيب غير مهم في عملية الضرب. الحين خلونا نحط المعطيات. أول شيء قال لي أن القطار تحرك من السكون، يعني السرعة الابتدائية اللي هي اليو اللي هي نفسها ال V1 تساوي 0. أما السرعة النهائية اللي هي ال V واللي هي نفسها ال V2 300 كيلومتر على الساعة، والزمن اللي هو 300 ثانية. نلاحظ هني في وحدة دولية وهذه وحدة غير دولية للسرعة، وبالتالي لازم نحول وحدة السرعة إلى الوحدات الدولية. عشان أحول من كيلومتر إلى متر، على طول إذا حولت من كبير إلى صغير على طول ضرب. لكن ضرب كم؟ الكيلو باللاتيني يعني 1000. لاحظ أني أنا شلت حرف الكي وحطيت M، فراح أضرب ب1000. وإذا العكس أقسم على 1000. الحين الساعات عشان أحولها إلى دقائق، الساعة الواحدة فيها 60 دقيقة، ومن كبير لصغير دائما نضرب، والدقيقة الواحدة فيها 60 ثانية. أول شيء راح أسويه راح أخذ هالمعطى هذا 300 كيلومتر على الساعة، وفوق راح أضرب ب1000 عشان أحول من كيلومتر إلى متر. أما تحت راح أضرب 60 ومرة ثانية راح أضرب 60 عشان أحول إلى ثواني. نحط هذا بالآلة الحاسبة، فراح يكون الكسر 300 ضرب 1000 على 60 ضرب 60. راح تكون السرعة النهائية عندي
83.33 دوري متر على الثانية. قانون التسارع اللي هو فوق راح يكون التغير في السرعة، تحت العجلة والزمن. احنا راح نغطي هذه، راح نقول ان العجلة او التسارع V minus U على T. على فكرة سموا اليو ان هي السرعة الابتدائية والبي هي السرعة النهائية، لان بالابجدية اليو تسبق البي. خلونا نعوض. البي هذه اللي هي 83.33 دوري، ولأنه قال لي إن انطلق من السكون فاليو بصفر اللي هي السرعة الابتدائية على 300 ثانية، هذا راح يعطيني 0.276 متر على مربع ثانية. لاحظ أن التسارع صغير جدا جدا، فممكن أنت ما تحس بالتسارع، ما يرجع جسمك للوراء، وإذا كان عندك مشروب على الطاولة ممكن أنه ما يتحرك نهائيا. تتسارع طائرة من 100 إلى 300 متر على الثانية خلال 100 ثانية، فكم يبلغ تسارع الطائرة؟ هذا مسار الطائرة، ولنفرض أن هذه هي الطائرة، والطائرة هذه تحركت من المسار A إلى النقطة B. السرعة الابتدائية اللي هي اليو عند النقطة A 100 متر على الثانية. أما الفي اللي هي السرعة النهائية واللي هي أقصى سرعة وصلت لها 300 متر على الثانية. والفترة الزمنية من A إلى B، طبعا ال A وال B هذه نقاط افتراضية من عندي عشان تفهم المسألة. قال لي إن الزمن 100 ثانية. نقدر نعوض لأن الوحدات متوافقة. المثلث في التغير في السرعة فوق اللي هو الدلتا V اللي هو ال V ناقص اليو، تحت ال A وال T. احنا نبي التسارع، نغطي ال A، فراح نلاقي إن ال A V ناقص U على الدلتا T أو ال T. ال V اللي هي 300، ال U اللي هي 100 على الدلتا T اللي هي 100، فراح يعطيني 2 متر على مربع ثانية. لكن خلونا نفهم شنو يعني 2 متر على مربع ثانية. إذا سوينا جدول، الجدول هذا يوضح العلاقة ما بين السرعة ووحدتها متر على الثانية والزمن ووحدتها الثانية. لاحظ أن الطائرة عند الزمن صفر كانت بسرعة 100 متر على الثانية، لكن بعد مرور ثانية واحدة لأن العجلة طلعناها أن هي 2 متر على مربع الثانية، فراح تزيد السرعة ب2، فصير 102 متر على الثانية. بعد مرور ثانية راح تصير 104، زدنا 2 على 102. بعد مرور ثانية راح تصير 106. لاحظ أن الفرق بينهم يمثل التغير، فاثنين كله 2. هذا معنات تسارع، وراح يستمر بهالطريقة لما يوصل إلى 100 ثانية، فراح تكون عندها السرعة 300 متر على الثانية. السؤال ليش وحدة التسارع متر على مربع الثانية؟ أول شيء خلينا نحط القانون. ال A اللي هي تغير في السرعة دلتا V على الدلتا T. وحدة السرعة اللي هي متر على الثانية. أما وحدة الزمن اللي هي الثانية، لاحظ أن الثواني ظهرت مرتين، مرة للسرعة ومرة للزمن. الحين قالوا لنا بالرياضيات أن لما يكون عندي كسر بهالطريقة هذه، لاحظ أن هذا مقامه واحد، القريب راح نضربه بالقريب ويروح مقام، والبعيد مع البعيد ويروح بسط، فهذا راح يعطينا متر ضرب واحد وثانية ضرب ثانية. في حالة الضرب نجمع الأسس، راح يصير متر على مربع الثانية. هذه هي الوحدة الدولية للتسارع. تقدر تحلها بطريقة ثانية. لاحظ أنا بشيل الكسر هذا وأحط علامة التقسيم، فمتر على الثانية تقسيم ثانية. إذا حولت العلاقة من قسمة إلى ضرب لازم أقلب اللي بعده، فهذا راح يساوي متر على الثانية، وأحول العلاقة إلى ضرب لازم أقلب هذا الحين. هذا مقامه واحد، فيصير 1 على الثانية. فلما نضرب نجمع الأسس،
فيصير تحت مربع الثانية وفوق متر. أي من الوحدات الآتية لا يمكن أن تكون وحدة تسارع. أول شيء راح نحط القانون. أذكرك بالمثلث. فوق تغير في السرعة، السرعة النهائية ناقص السرعة الابتدائية، وتحت راح يكون عندي تسارع مضروب بالتي. الحين أنا بالتسارع فأغطي التسارع، تغير في السرعة على التي. تغير في السرعة أعوض عن اللي هو الدلتا في على تي، راح أعوض عنه بالوحدة اللي هو متر على الثانية، تحت ثانية، فالقراب أضربهم من بعض ويروحون مقام، فيعطيني تربيع وفوق المتر. الحين هذه لا يمكن أن تكون وحدة التسارع، هذه هي الوحدة الدولية للتسارع. هذه لا يمكن تكون وحدة دولية للتسارع أو أي وحدة من التسارع. أما هذه ممكن تكون وحدة تسارع. ليش؟ لاحظ أن في الوحدة هذه الطول فوق اللي هو بالأمتار، فممكن أشيل المتر وأحط كيلومتر، أحط ميل، أحط سنتيمتر، أحط مليمتر، فهذه ممكن تكون وحدة تسارع. تنطلق سيارة من إشارة مرور فتصل إلى سرعة 27 متر على الثانية في زمن 18 ثانية، فكم يبلغ تسارعها؟ خلنا نرسم هذا الطريق. هذه هي السيارة. السيارة هذه واقفة عند إشارة مرور وتحركت، فلنفرض من A إلى B. قال لي فتصل إلى سرعة 27. هذه أي سرعة؟ هذه السرعة النهائية، فالV اللي هي V2 27 متر على الثانية، والزمن من A إلى B قال إن احتاجت 18 ثانية. لكن السؤال السرعة الابتدائية وين هي؟ لأنه قال لي إن السيارة واقفة عند إشارة مرور، فالسرعة الابتدائية راح تكون 0 لأن هي واقفة في البداية، فهي انطلقت من السكون. نحط المثلث، مع أني أنا ما أيد المثلثات. تغير في السرعة فوق والعجلة والتي تحت. احنا نبي تسارع اللي هي العجلة، فالفي ماينس اليو على التي. يصير تقول التي أو الدلتا تي نفس الشيء. الفي اللي هي أقصى سرعة وصلت لها السيارة 27، واليو 0 والتي 18، فالتسارع راح يكون 1.5 متر على مربع ثانية. يتحرك قطار بسرعة ابتدائية 12 متر على الثانية، وتزداد سرعتها حتى تصل إلى 36 متر على الثانية في 120 دقيقة. كم يبلغ تسارعه؟ هذا الطريق، فلنفرض أن هذا هو القطار، والقطار هذا تحرك من A اللي هي النقطة الافتراضية إلى B النقطة الثانية بسرعة. طبعا هني السرعة النهائية، يعني السرعة عند البي اللي هي 36 متر على الثانية، أما السرعة الابتدائية اللي هي اليو 12 متر على الثانية، والزمن 120. ما يحتاج أحول لأن الوحدات متوافقة. المثلث V minus U فوق والA والT تحت. راح نغطي الA لأن احنا نبي التسارع، فالتسارع الفرق في السرعة، V ناقص U على T 36 ناقص 12 على 120. هذا راح يعطيني أن العجلة أو التسارع 0.2 متر على مربع ثانية. آخر شيء بيقوله أن غاليليو قال أن العجلة هي التغير في السرعة لكل ثانية، فغاليليو قال أن العجلة هي دلتا في على الدلتا تي. شغلة ثانية، في حالة السقوط الحر هي حركة على المحور الصادي مو على المحور السيني. نلاحظ أن المعدل الزمني لتغير السرعة في كل ثانية هو نفسه 9.8 متر على مربع ثانية.